يعني أحلى من ناطرني بالمطار. أنا ما بنطر كتير. إن شاء الله رحلتك تكون خير. هاي شنو هاي؟ بس قلبي لا تخوفني. شو عاملة؟ شو؟ عادة ما بخلوك تحطي هيك صورة على الباسبور. عادة بيحطوا لك صورة مجرم بالجوازات. أحب القهوة. حدا ممكن يكون عندك مشكلة معه إنك ما تشربي القهوة. بنية أكيد. بغني لها وبدق لها يا طيب على القلب. شو هون؟ غني لي بالجو الليلة 10 بتوقيت السعودية على MBC 1.